احلى سلام من ام لالا كيتشن. اليوم جبت لكم السحور اكسبريس. شوفوا واحد السحور روعه روعه والبنه مضمونه مع cuisine ام لالا. هنا ديروهم même en wrap، يجوا بنان avec une sauce. اروحوا معايا نبداو الوصفه، بسم الله. هنا جبت la viande hachée تاعي، درت فيها بصله مقطعه، زوج فصوص توم، المعدنوس، حبه بيض، زوج fromage portion، 2 cuillères كبار تاع chapelure، مغرفه صغيرة تاع épices تاع viande hachée، فلفل اسود، كركم، الملح والفلفل الاحمر الحار. الملح ما نكتروش parce que ال fromage مالح. هنايا راني خلطت كاع الكفتة تاعي bien، ونجيبو هنايا les tortillas تاوعي، le pain à tortilla هذا اللي كنت تشوفوا فيه، ندير فيه غير قد مغرفه ونص تاع كفته، ونشمخ هذيك la cuillère بشوية تاع ما، ونبدا ن aplatir الكفتة تاعي. يعني ما نسحقش une grande quantité تاع كفته. وهنا داك الفرماج هو اللي غادي يخلي هذيك الكفتة تلصق لي في الخبز وما تطيرليش. Voilà، هنايا نبدا نطيب فيهم، ندير زيت زيتون، انا نبغي نديرها بزيت زيتون، تبغوا ديروها ب n'importe quelle matière grasse، زيت normal، زيت مع شوية مارغرين مع الزبدة تاني تجي غاية. هنايا ça prend يا ربي 2 3 minutes باش طيبوا الحبه، يعني غير طيب هذيك الكفتة وما مع مانيش دايرتها بزاف، ما دايرش une grande quantité، بالخف طيب. نطيب الحبيبة تاعي الزوجة معكم باش نوريكم كيفاش تجي. هنايا maximum 2 minutes نقلبها. شوفوا هنايا كي نشوف الحواف تاعها dorées كيما هكا، يعني روعه، واحد البنه déjà هنا، واحد الريحة راها. كراني نطيب، جاو كاع يشمشموا عندي la cuisine، قالوا لي شاكي طيبي، قلت لهم les tortillas كيما مداري express. Voilà، هنايا راهم واجدين باش نتسحروا بهم اكسبريس. هادو même يقعدوا تعاودوا تحموهم في المقلاة ولا في ال micro-ondes يقعدوا كيما راهم، واحد البنه فيهم. De préférence شو les tortillas اللي فيهم les herbes de Provence كيما هنايا. هنايا ديروهم avec la mayonnaise، ketchup حار، sauce algérienne، يجوا بزاف بزاف بنان. تقدروا ديروهم مع البوراك comme entrée، يعني هذه تجيب plat، entrée، سحور، c'est trop trop bon. انا دائما نديرها مع هاد البطاطا، ان شاء الله غير يقدني الوقت ونديرها لكم، parce que هاد البطاطا روعه، تذوب تذوب في الفم وسهلة كيما عودتكم toujours. J'espère تكون عجبتكم الوصفة تاع اليوم. نقولكم صحة سحوركم وصحة رمضانكم وسلام.